مرحبا تلاميذي الاعزاء. Donc في هذا الفيديو هذا غادي نحاول ن préparer ك مزيان للفرض المحروس. واخا تكون ما تفهم حتى شي حاجة في SVT، الا تبعت معايا حتى الاخر وطبقت هذه الخطوات اللي كنقول لك، فكون متاكد انك على الاقل غادي تجيب واحد 10 ولا 12 في الفرض المحروس، الا كان الدماغ ديالك ما باغيش يخدم، ما باغيش تخدم الدماغ ديالك وباقي مخليه pause. كما العادة غادي يخليك هذا ال fichier ديال ال téléchargement، تقدر télécharger ه وتخدم به. غادي خصك واحد الكود اللي غادي يبان في الفيديو في اي لحظة. داكشي علاش خصك تتبع حتى لاخر الفيديو باش تشوف يعني هذا الكود هذا وتستافد من هذا الملف ديال ال téléchargement. ما كنتش عليكم ومشاهدة ممتعه، ونمشيو للحاسوب باش نقوموا بشرح ديال هاد التمارين هذه. اذا كما قلت لكم غادي تلقاو واحد ال fichier ديال ال téléchargement في الخانة ديال الوصف من بعد ما تساليو هاد ال série ديال التمارين. قبل ما نبدا خصني نشير لبعض الامور. Donc الا تبعتوا معايا هاد الخطوات هادو فكونوا متاكدين انكم غادي تجيبوا مزيان في الفرض المحروس. فيكفي انك دير SVT ولا باك بحال هكا، ت cliquer على هاد ال playlist هادي، c'est bon. Donc غادي نجي، الا كان عندي الفرض المحروس في الوحدة الثانية والثالثه، ها هي فرا الوحدة الثانيه، ها هي فرا، cliquer عليها. غادي ن cliquer في مكتوبة introduction، غادي تقسموا لي الفقرات اللي بغيت نقراهم، principes stratigraphiques، كل حاجة كنقلب عليها. من بعد ما غادي نسالي غادي ننزل لتحت، غادي نلقى exercices، هما exercices غادي تعاونني باش نضبط مزيان هاد المفاهيم. Donc عندي هنايا exercices بزاف ديال استرداد المعارف. من بعد ما غادي نسالي كاين ال correction ديالها هنايا، وكاين واحد البونيس، واحد الهدية اللي غادي تزيد تدعم بها المعلومات ديالك. Alors من بعد ما غادي نسالي هادشي واش غادي ندير؟ غادي نمشي la carte géologique، هاي فرا la carte géologique. تفرج كيفاش كنخدم la carte géologique، كيفاش كندير profil topographique الى اخره. وفي التالي كاين toujours تطبيق، كندير l'application. بعد ما تسالي غادي تلقى عاوتاني واحد ال lien ديال téléchargement لتحت، غادي ينفعك مزيان. بالنسبة للناس اللي كتسولني كتقول لك اسيدي عندنا ال biologie، production de la matière organique. غادي نرجع لل playlist ديالي، راني خدمت معكم quelques parties ديال ال mécanisme ديال l'absorption de l'eau et des sels minéraux، كاين هادي، كاين هادي، كاين هادي الى اخره، وكاين واحد des parties ديال l'information génétique. Donc هادشي اللي كاين، ومازال نوعدكم انني غادي نزيدكم ملخصات زائد الفروض قبل ما يبدا الفرض الثالث بحول الله. Donc غادي نرجعوا ونبداو. Donc غادي نبداو التمرين ديالنا. ها انت le document 1. Donc غير تبع معايا، غادي نخلي لك في الاخر كاع les éléments de réponse، العناصر ديال الاجابه. Le document 1 représente un profil géologique de l'Atlas moyen dans les environs de la ville d'El Hajeb. Donc هذا ال document شي كيمثل لي profil géologique، واحد المقطع جيولوجي في الاطلس المتوسط في النواحي ديال الحاجب. عندي le nord-ouest هنا، عندي le sud-est، التوجيه ديال المقطع، عندي X وعندي Y، وعندي مجموعة من البنيات الجيولوجيه، بحال مثلا هاد النقط. واش كتمثل هاد النقط؟ Marnes et grès ديال fin du tertiaire، نهاية الحقب الثالث. هاد المربعات واش كيمثلوا؟ Calcaire dolomitique qui contient le fossile، document 2. Donc هذا calcaire اللي فيه واحد المستحاثه سميتها في le document 2 هنا. هذه اللي مقلوبين، هاد V اللي مقلوبه، argile rouge، طين احمر، وفيه quelques parties ديال le calcaire ديال بداية الحقب الثاني. وهاد الدوائر اللي عندي هنا كيمثلوا les schistes et les grès، وهاد V اللي غادي واقفة كتمثل les basaltes. Donc هذا عبارة عن بركان basalte. Très bien. السؤال الاول: identifier les déformations tectoniques entre X et Y. Donc ما بين X و Y شكون هما التشوهات التكتونيه اللي كنلقى في ديك المنطقة هذيك؟ فالا جينا غادي من X ل Y واش كنلقى؟ اول حاجة كنلقى هو هذا الكسر هذا. Donc هذا الكسر c'est ce qu'on appelle la faille، الفالق. زيد غادي نكمل لتحت، واش كنلقى لتحت؟ طيات. Donc c'est ce qu'on appelle les plis، طيات. وراني جاوبت على السؤال الاول. Quelle est la nature des structures A et B؟ الطبيعة ديال التشوهات A و B. Donc puisque ce sont des plis، طيات، فالطيات فيها جوج انواع اساسيه: كاين طية مقعره، pli synclinal، وكاين طية محدبه، pli anticlinal. Donc A pli anticlinal، B pli synclinal. C'est bon. نمشيو دابا فين؟ Question numéro 3: Que représente le contact entre les argiles et les schistes et comment se forme؟ Comment s'appelle le contact entre, pardon, les argiles et le schiste؟ Donc le contact ما بين فرا le schiste، هاد الطبقات هادي ولا هاد البنية هادي، وفين راه l'argile؟ هو هاد V هذا. Donc هاد le contact اللي بيناتهم كيفاش كنسميه؟ Bravo, c'est ce qu'on appelle la discordance angulaire. Discordance angulaire باش عرفناها؟ حيت هذه طبقه افقية وهذه طبقه مطويه. Discordance angulaire, comment se forme؟ كيفاش كتشكل؟ Donc من بعد ما وقع le dépôt ديال هاد le socle هذا، كيتسمى le socle، هاد القاعدة هادي وقع لها واحد le plissement، واحد la phase ديال le plissement، وموراها جات واحد la phase d'érosion، العملية ديال الحت، ومن بعد توضعت هاد الطبقة هادي، les argiles. Dépôt ديال les argiles suite à une transgression marine، بفعل واحد التجاوز بحري. باش عرفتها؟ حيت بديت ب les éléments détritiques وموراهم les éléments carbonatés. Donc هادو من بين المميزات ديال la série transgressive، كنبدا ب les éléments détritiques وفوق منها كيجيو les éléments carbonatés. C'est bon، كملت هادي. Donc le calcaire dolomitique. Le calcaire dolomitique contient le fossile document زوج. فين راه le calcaire dolomitique؟ هو هذا. Donc هاد الطبقة واش فيها؟ فيها هاد le fossile اللي كاين في ال document زوج. Donc هادو معطيات ديال التمرين. Nommer ce fossile. Donc اول حاجة بغيت نقول لكم هو انني لقيت صعوبة باش نقدم لكم هاد الوثائق هادو، لانه ما لقيتش المراجع باللغة الفرنسيه. كلشي داكشي اللي لقيته باللغة العربيه، ودرت واحد المجهود شخصي باش انني نترجم لكم هادشي اللغة الفرنسيه. Donc حاولوا تقبلوا عليا، وكنعتذر على التاخر اللي درت معكم. فانا مازال مستمر معكم بحول الله، بشرط انكم تزيدوا تبارطاجيو القناة مع الاصدقاء ديالكم. Donc nommer ce fossile. كيفاش كنسمي هذا ال fossile؟ فالا كنت ضابط معايا الدرس وتفرجت له مزيان، فهذا c'est ce qu'on appelle très bien l'ammonite. Donc هذا هو السمية دياله. Quelle est leur importance؟ Justifier. واش هو الاهمية دياله؟ Donc الاهمية ديال هذا l'ammonite هذا وال trilobite، نعطيكم واحد المعلومة اخرى اضافيه، واش هو l'importance ديالهم؟ Ce sont des bons fossiles stratigraphiques. Bons fossiles stratigraphiques، donc كتمكن من la datation. كنقول دابا الاهمية ديالهم، il permet la datation relative ديال les strates ولا ديال les couches sédimentaires éloignées. كيمكن لي ندير بها la corrélation، يعني كندير التاريخ ديال جوج ديال الطبقات اللي هما très éloignées، بعاد، en appliquant le principe d'identité paléontologique، كنطبقوا المبدا ديال التماثل الاستحاثي. علاش justifier؟ لان هذا le fossile كنلقى ما بين هاد جوج ديال التكوينات هذه، ما بين هاد التشوه، كنلقى ما بين هاد جوج ديال البنيات هادو، ما بين ال tertiaire و le début ديال ال secondaire. Donc هاد le fossile هذا عاش فقط في le secondaire، كيميز le secondaire، الحقب الثاني. Donc شي عنده une extension temporelle courte، يعني واحد التوزيع زمني قصير، و une extension géographique large، كيتواجد في مناطق بزاف. Donc عنده واحد التوزيع جغرافي كبير بزاف. Donc غادي نخليكم مع هذا الفيديو هذا اللي كيبين لكم العناصر ديال الاجابه.